سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Voilà هادو صور صغيرة من الفطور انا وابي. المهم العبدي الشي اللي كاين يديرو. Donc ما نطولش عليكم، نبداو في الوصفة تاعنا تاع اليوم اللي هي خبز الدار ياكلوا البراني. اول حاجة الدقيق لازم رطب، دققوه في الدقاق. انا درت كيلو دقيق، حطيت له 2 ملاعق تاع قهوة ملح، وحطيت 2 ملاعق اكل زبدة، ونص كاس ولا قل على نص كاس زيت، pas plus. وهنا راني نبسس. قلنا الدقيق لازم يكون رطب، معناتها تهزوه في الدقاق هذاك الرقيق هذاك اللي يهبط، هذاك كل يتخدموا به خبز الدار. هنا بسستو مليح. واش راح نزيد نضيف لهنا؟ نحط 2 ملاعق اكل خميرة تاع الخبز. Donc المقادير راهي مضبوطة قد قد. وفوق الخميرة حطيت 2 ملاعق وربع سكر. علاه؟ باه الخميرة هذيك تاعنا تتفاعل، باه خبز الدار يطلع. وخلطت مليح. واش درت؟ خلص. دركا واش ندير؟ دوك نبلو بكيلة. هنايا انا درت طاوة، واش درت فيها؟ درت فيها الحليب والماء ورد وحنبل. Donc quantité قادرة تكون 350 مليلتر حتى 400، donc على حساب العجين، ما نقدرش نعطيكم بالضبط. علاه؟ كاين دقيق يشرب، كاين اللي ما يشربش. نتوما بلو بالعقل وشوفوا. كي قاعدين نبلو، est-ce que عجنت؟ ما عجنتش. قاعد نعجن؟ Non. شتو راني نلم برك، juste ما نلم. Donc كي نلم ونخلص نولي ندخل هذيك العجينة في بعضها ونلمها ونحطها à côté. شتو زيما عجنت ما عجنتش، درتو بالدقيق 100% رطب اللي هو الفرخ. كاين اللي يقولوا الفرخ وكاين الناس اللي ما يعرفوش الفرخ اللي هو الدقيق الرطب هكذا. Donc حطيتها à côté ليه ليه، وعاودت بليتها بشوية ما، pas plus هكذا. علاه نحطوها ومن بعد نبدلوها شوية بالماء؟ باه كيما حنا تولي رطبه، ومن بعد نخليوها ت reposer. بعد ما reposات اني نبدا نعجن. خي واضح. Donc كي ت reposer خليوها 15 minutes، 20 minutes ت reposer حتى نص ساعه، ومن بعد نوليو نعجنو. كي نبداو نعجنو كاينين زوج طرق، كاين اللي يعجن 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 ومن بعد يولي يبل، وانا ما نعجنش بزاف، انا نعجن شوية برك ونبدا بعد نسقي، معناتها عوالي كيما نقول حنا راني نقرقب هكذا علاوله كيما نقول حنا. Donc نعجنو، كي نعجنو باه نعجنو بالحليب، واللي عنده يحب يدير ما ورد ولا ما زهر هادي تولي ليكم. اعجنو، ها شوفوا كيف نعجن، شفتو زيما نعجن en même temps كي هي تشيح حط لها عظمه كاملة، نزيد نعجن، نشوف هذيك العظمة شاحت هنا يبدا تشيح، واش نزيد ندير؟ نزيد نعاود نحط لها العظمة الثانية، زيد نعجن. Donc لهنا بالدمه نعتلكم التفاصيل الممله هكا باه خلاف ما تغلطوش ويجيكم خبز الدار الله الله عليه، يعني يجيكم ما شاء الله. هاهم les étapes باه تشوفوا زيما اني غا نعجن. شوفوا العجينة لهنا زيما تلمت خلاص. Donc العظام نحطو وحده حتى لزوج، هاي هنا تلمت، هاني نحط العظمة الثانية. شتو زيما حطيت العظمة الثانية وحطيت فوقها شوية حليب، وهاني راح نزيد نعجن. شتو وهي راحة. المهم خبز الدار لازم ديروه طري. شتو ساعة ساعة نحط الحليب. Donc ما ديروه جاري هذاك اللي ما تقدروش تهزوه، وما ديروه شايح ويابس. شوفوا لهنا وعم بالكم هنايا كي قاعد نحط، ومشي قاعد نحط هكا بالكاس ولا ايه، بالك كل ما نحط زوج مغارف تاع ماكله ولا، هذه هي الحكاية. ونعجن نعجن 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 نعجن. تقدروا تاني ديروه في ال pétrin، mais شوفوا جربوا الوصفة هذه، راهي بالتفصيل الممل، كل شيء واضح، ما تقلقوا روحكم ما والو. مع الاخر شوفوا زي ما نبلوها، راني نبل فيها، معناتها ندخلو في الهواء. ومع الاخر خلاص هاني زدت له شوية حليب ولميتو هكاك juste. ومن بعد واش وليت ندير له؟ وليت نجعد فيه باه بالزبده، هانا نجعدو، ها شتو زيما. donc كي دي مع الاخر خلاص كي ديروا له الزبدة يولي تجعدوه يولي رطب. شوفوا زيما هنا رطب، ها هو رطب طري، الله الله عليه. شوفوا زيما، شتو زيما جاري، ماشي جاري بزاف بزاف يسيح، بصح جاري، لازم يكون جاري. donc قسموها en deux ونحطوهم في les plateaux. شتو سما كيلو دقيق درنا زوج خبزات. هادو وجدوها خبز الدار هذا ديروه، انا ندير quantité كبيرة ونحطو في ال congélateur، وكل ما نسخف نجبد. هذه هي، كل ما نسخف نجبد. donc ما تقلقوش روحكم. هكذا نبسطوه في البلاطو ونخليوه يطلع مليح. كي يطلع مليح نديرو له العظام، نديرو غير الاصفر، قلنا نديرو غير الاصفر، ونخلطو له شوية قهوة طايبه مع la couleur باه يجي شوية foncé كي يطيب هكذا، واضح. donc كاين اللي يحبو خشين بزاف وكاين اللي يحبو رقيق، donc نتوما كيما تحبوا. كاين اللي يحب يطرحو وصاي يحبس، وكاين اللي يحب يرقق كيما انا بابا يحب رقيق، انا نحب شوية مهزوز. هذه تولي ليكم. وهاني لهنا درت العظام الاصفر برك وخلطتهم شوية قهوة وحطوا له الجلجلانيه ونطيبوه على 180 درجه من 25 حتى 35 دقيقة من الفوق ومن التحت هكا. واللي عندها طيب الكوشة طيب من التحت طيبوا الساعة من التحت ومن بعد تزيدي طيبيه من الفوق هكا. واللي عندها ventilé تاني يصلح ما شاء الله. donc في كل يصلح هكا، ديروه يجيكم اروع ما يكون. وها هو بعد ما طاب، شوفوا الله يبارك احمر وجا، واش نقول لكم، مبسس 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 مبسس، ما عندي ما نقول لكم، خفيف. عم بالكم انا ناكل و tellement عجبني ناكل برك، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا زي ما حميمر، شوفوا خفيف ريشه، سميد 100%، شتو زي ما لا فرينه لا والو. هذه الوصفة لازم تجربوها، ما فيهاش هضره. دقيقة نوضي ديريه، دقيقة درك بعد نوضي ديري نص كيلو دقيق مش يهمش، وخدمي بعقلك وطيبي وخليه يطلع. ها شوفوا عم بالكم جا تحفة وصحة من بعد الفطور هكا. هيا بالسلامة.